هاي النقاشات ما لها داعي، فلوسي وبكيفي، تجبرني انت؟ اقول لك يا انت هذا الحكي دائما تعيده، فلوسك احسن من ايامات بالقاصه، انطينا اياها نشتغل بيها، ليش مقيدنا؟ اقول لك انت منتبه على روحك، كل ما يجمعنا ابويا تحكي بهذا الموضوع، فلوس فلوس فلوس، تريد فلوس؟ روح اطلع اشتغل. بابا انت لا تتدخل، خليني ساكت، ليش اطلع المضمون؟ نجم قوم اطلع برا، قوم. طبعا اطلع برا، ابنك المدلل حكي، خلف الله عليك. نجم تعال اقعد. يابا شنو السالفه؟ ترى انتم مو جهال، هاي الحزازيه مالتكم شو راح تبطلوها؟ ورخصتك فهد، اقول لك منو المدلل مال ابوه؟ انا لو انت اللي يوميا ماخذ لك لهده فلوس وفاتح لي مشروع وراجع لي خسران والعالم تطلبك. هيك صار الحكي. شوف حبيبي، هذا الشيء ما يخصك، وهاي فلوسنا، احنا اللي تعبنا ويا ابويا، مو مثلك بحجه الدراسه يوميه بدوله. ما راح اجاوبك، ما اريد انزل مستواك. انا انسان تعبان على نفسي. يابا محتاج شيء؟ اقعد ابني اقعد، تحملني شويه. انت وين تريد توصل؟ والله اني كل شيء ما رايد من عندك، انا ابنك واولى من الغريب، وانت دا تفتهمني ايش دا اقصد. انا اعتذر اخاف قاطعتكم. انت شبيك بخلي نقرك ويا ابو العبد؟ عوف الرجال بحاله، خليه يسترزق. يابا هسه انت دا تشوفه دا يريد المحل، دا نعطيه اياه وخلينا نخلص من الموال هذا. انت بالذات لا تتدخل، ما لك علاقه. انت ليش دائما تحكي وياي بهالطريقه؟ ليش تحسسنا مو ابنك؟ سووا اللي يعجبكم، انا ما لي علاقه. يابا انت راح تخسر ولدك كلهم بهاي الطريقه، هذا ابو العبد اللي دا تدافع عليه دا يبوقك، هاي الارباح من المحل مو حقيقيه. يابا ترجاك بعد هيش قعدات لا تقعدني، يوميا نفس الموال وما نوصل لاي حل، زين؟ ابني بليه زحمه عليك، قوم الحقه. ابو العبد قوم جيب لي الحسابات مال المحل كله. شنو هو؟ ترى ذاك عربي، قوم جيب لي حسابات، دا اشوف ايش طاب لنا هذا الشهر. وانت شو لك علاقه؟ انا وابوك نتحاسب. قوم جيب لي حسابات اقول لك. هاي علي ما تصيح، صوتك لا ترفع ترى ادوس عليك. عبد انا مو قلت لك اتدخل شغلات ما تخصك؟ انا اعتذر ياب، احسبها علي. حسابات ماكو. بس والله ما فوت لك اياها. لك تغيرون تستحون، لك عمي المال مالنا، قوم جيب لي حسابات. حسابات ماكو، انتهى النقاش. عندك شي روح احكي ويا ابوك، واذا تلحويت راح اتصرف لك تصرف ما يليق بحقك. انت دا تحكي صدق؟ صح يا فضاي. طبعا دا احكي صدق. مش شاق وياك اني قبل؟ يلا ما رخصتك عندنا شغل، قوم يلا. ابو العبد انا نجم تطردني من محل ابويا؟ قسما عظما اذا ما شمرك بالشارع انت وابنك فلا يكون اسمي نجم. والله شي بيهوي، اعلى ما بخيلك اركبوا. دربه يسد ما يريد. قابل ابويا دايم لك، هاي حكايتك تذكرها يا حرامي. ياب ليش وقت راح نبقى نتحمل هاي النماذج؟ ابني صار 1000 مره اقول لك، انا متحمل هذا المر كليته الخاطر ابو نجم. رجال صاحب فضل عليه وما اقدر اعوفه. ياب ابو نجم على عيني وعلى راسي، بس دول ولده مو محترمين. الى متى نبقى هيش؟ لازم تلقى حل. والله يا ابني انا متحمل على اعصابي، بس شو اسوي برقبتي عائله. قصه الكليه مالتك بوحده يكسر الظهر، ولا انا اخليك ما ادري تحكي وياي؟ لك حرامات اصلا هذا يعني من سالم مستعد يكون ابن ابو نجم. شوف اخوته وين وهو وين. والله ياب ما اعرف. ست ايش راح تسوي؟ هلا عمو، خيرك خماكو شيء؟ والله يا عمو ابوك خابرني مخصوص وجيت اطيب خاطرك. يا عمو تفضل، هلا هلا بيك. يا الله. والله يا ابو نجم ما اعرف شو اقول لك، بس ابنك انسان مو محترم، وحرامات هذا يكون ابنك. والله ما ادري شو اقول لك ابو العبد، احسبها عليه امسحها بي. والله عمي يا ابو نجم، ابنك مو اول مره يسوي هذا الموقف، بس ابويا يستحي يقول لك، هاي ثالث مره يسويها. والله يا عمو هو هذا طايح حظه من دون اخوته. ابو نجم اعتذارك مقبول، بس والله انا ما اقدر اكمل بعد. ابو العبد هذا نجم الما تعوفه، هو ما حد يقدر عليه بس انت. لا ترضاها يقول ابويا ما دايم لكم؟ شنو معناتها هاي الحكايه؟ فسرها. هو هيك قال؟ بسيطه، وخذ لي طريق.